بيضربه. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه اللي في الادب دي؟ ادي اهو اهو الجيش اهو. ادي فلوسنا اهي. اوعى فلوسنا هم بندفعها عليهم. بيضربوا داخلنا بيضربونا عشان الشعب مش عايز يعيش بكرامه. شعب عبيد طول عمره عايز يعيش عبيد. عايز ياكل على قفاه مفيش فايده. بص عشان لما اشوف حد بيتبهدل برضه بنفضل ساكتين. مفيش فايده. خليك جوه انتوا قاعدين بقى الضرب كلهم. انا عايز تضرب ما تنسى. بص حاسب دي حاسب دي وش كده بقى وش. انت لما طلعت من فوق مش هينزل لك اللي هو كمان. يا متاك يا ابن المتاك يا مالا يا ابن المتاك. بص كل حاجه بص بيبعت حاسين بص اضربوا يا هو. خلوا بالكم او النبي يا جماعه قولوا للعيال اللي واقفه يا جدعان عشان المستشفى قريب واقفه. انا جايبه هات بالزوم بتاعه. هاتهم لي بالزوم الكلب. حاسب ده بيرمي حجره. بص انت يا ابن المتاك. لا في ناس هنا. اوعى بس اوعى صاحبك لا بص مش هتيجي يعني فين هو فين. الراجل ده بطل كوره بجد ده نجم منتخبنا لو لعبها مش هيقدرها. بص مش بيرمي زوم ده بيرمي صور كده ما تصور كل حاجه. مش عايز اخلص البطاريه دلوقتي عشان اوعى يا ابني انزل بس خليك راجل وانزل امك جابت جول يا انزل